فخ النادي معين، ليه انت عندك الحته دي؟ لان السنه اللي يعني فاتت، وجهه نظرك ليه السنه اللي فاتت في لائحه وطبقوها على نادي الزمالك بخصم 6 بونت، لما جه النادي الاهلي اتخصم 3 بونت. يبقى انا ازاي ابقى نيتي صافيه من ناحيته؟ لازم اقلق على طول. انت بتتكلم مثلا على قصدك نادي الزمالك وبيراميدز؟ انا يعني بتكلم انا بتكلم على اللي هي رابطه الانديه. لو ادت 3 6 زي الزمالك، يعني تخصم 6 بونت من الاهلي و6 بونت زي ما اتخصم من الزمالك، انا كالامور مع عمري ما هفكر ان في كمين لاي فرقه. انما انت اتخصم 3 حصل تمام. قول لي المبرر يخصم 3 ليه، مع ان لسه من 4 شهور خاصم 6 من نادي الزمالك. يبقى هنا اللوائح على حسب المزاج وعلى حسب الكيف وعلى حسب قوه النادي اللي هو منسحب. فانا اثق فيهم ازاي بعد كده؟ يعني بعد كده اي قرار ياخدوه. ثقه في رابطه الانديه من خلال لا طبعا بنود اللوائح اللي هم بيعملوها جديده وفي نفس الوقت تنفيذها، لان برضه خلي بالك ممكن يكون هو التنفيذ مش البنود نفسها. طب هو اصلا اللائحه السنه اللي فاتت كانت اتعدلت؟ ما هي اللائحه بدليل ان هم يوم 15/3 رابطه الانديه اصدرت خصم 6 نقاط من النادي الاهلي. حصل؟ تمام. طيب ايه اللي حصل بقى وجد جديد؟ فانت عايز نثق فيهم تاني بعد الكلام ده وهم يحطوا بنود زي ما بيقول لك لا انا قراراتي محصنه؟ لا، انتوا مش مجلس الشعب. انتوا اولا انتوا رابطه مش قانونيه. ايا كان بقى هم جايين من خلال ده اللي النادي الاهلي قالوا السنه اللي فاتت لما قال لك من الانديه نفسها يا كابتن عشان خدمه الانديه، الناس اللي موجوده. خدمه انديه بص، رابطه الانديه دي المفروض من رؤساء الانديه اللي متواجده في الدوري الممتاز. احنا مش هنضحك على بعض. ايوه بس يا كابتن انت دلوقتي انت بتقول انها مش قانونيه ليه؟ اذا كان اخر اجتماع كان موجود ال 18 نادي ماليش دعوه وجددوا الثقه كله حاضر ونعم. انا بكلمك على الاساس. ما انت عايز ايه يا كابتن اكتر من مين يبقى رئيس لجنه؟ انا بجدد لك الثقه. لا يا حبيبي، مين رئيس رابطه الانديه؟ الاستاذ احمد دياب. لا ماسك نادي. احنا كنا متعودين ان يا كابتن حسن حمدي يا كابتن يا الاستاذ مرتضى هو اصلا رابطه الانديه دي كابتن يعني خلاص بقى ابتدت من 2 أو 3 سنين اهو خلاص. لا ده امر واقع ده بالشكل ده. لا